شو رأيكم اليوم نحضر أطيب تشيبس بس من دون قلي ومن دون فرن؟ كل اللي بحاجة لإله الميكروويف لحتى نحصل على هالتشيبس الغير شكل مثل ما شايفين مقرمش، وبدقايق رح يكون عندكن أطيب تشيبس يلي كمان فيكن تنكهوا باللي بدكن اياه. أنا حبيت رش عليه رشة ملح، وهيك بنحصل على أطيب تشيبس. خلونا نشوف شو السر وكيف الطريقة لحتى نحضر أطيب وأسرع تشيبس بالبيت. تابعوني. أول شي رح أعمله، رح جيب راس البطاطا، طبعا الكمية قد ما انتو بدكن. راس البطاطا فينا نغسله منيح ونفرشيه بفرشاية خصوصي للفواكه والخضرة حتى ما نقشره، وفينا نقشره ما في اي مشكلة. بدنا نقشره ونقطعه شرحات كتير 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 رفيعة مثل شرحات التشيبس. مثل ما شايفين قطعنا البطاطا شرحات كتير رفيعة، مثل ما شايفين قديش رفيعة عنا، شايفين سمكتها. هلا اللي عنده مكنة بتشرح البطاطا رفيع كتير كمان ما في مشكلة، بس يلي ما عنده بسكين انتبهوا بس على ايديكم، بدكن تقطعوها كتير رفيع. رح نجيب مي فيها تلج، مي متلجة على الاخر وفيها قطع تلج. رح ناخد هيدي البطاطا يلي نحنا شرحناها كتير رفيع ورح نفرفضها عن بعضها، ما نخليها ملزقة ببعضها، ورح نحطها بالمي الباردة وننقعها حوالي 5 دقايق، ومن بعدها منشوف كيف رح نكمل وصفتنا سوا. هلا من بعد ما نقعنا البطاطا بمي متلجة لمدة 5 دقايق، رح اخد كل حبة بحبتها ورح حطها على فوطة مطبخ نظيفة كتير، ورح حطهم حد بعض هيك لحتى نشفهم ما يضل فيهم ولا نقطة مي بهيدا الشكل. هي بدها شوية صبر بس تطلع معكم غير شكل. كما شايفين بهيدي الطريقة رح نحط البطاطا وبدنا ننشفها كتير منيح. رح اتفق انا بهاي الكمية حتى ارجيكم الطريقة كيف، وبكل بساطة رح نشف البطاطا بهيدي الطريقة لحتى تنشف بشكل كامل وما يضل فيها ولا نقطة مي. هيدا هو سر قرمشة البطاطا، المي المتلجة وانه تتنشف مزبوط قبل ما تتعرض للحرارة. هلأ برجع اقلبها كمان لأتأكد انها نشفت على الاخر، وبغير لها محلها على الشقفة حتى اتأكد انها نشفت 100%. برجع بنشف مرة تانية. صارت عنا جاهزة. هلأ رح جيب صحن بنفوته على الميكروويف، افضل يكون ازازي بيتحمل حرارة، وبنحط عليه ورقة زبدة بارشمنت بيبر. وكل اللي رح اعمله انه رح صف هيدي البطاطا بالصحن بعيدة عن بعضها بهيدا الشكل. هلا كل اللي رح اعمله انه رح جيب شوية زيت نباتي ورح ادهن هالبطاطا بالزيت النباتي بفرشاية على الوجه وعلى القفا بهيدا الشكل. رح اقلبها على الميلة التانية وكمان رح امسحها مسح، ما ضروري تكتروا كتير زيت، مجرد مسحة خفيفة بهيدا الشكل. وبنقلبها على الميلة التانية كمان. كل البطاطا رح اعملها بهيدا الشكل وبقلبها بكل سهولة. فيهم الولاد يفوتوا معنا على المطبخ ويساعدونا بهيدا النوع من السناك، كتير رح يحبوهم. هلأ صاروا جاهزين، مسحوا بالزيت على الوجهين.
صاروا جاهزين يفوتوا على الميكروويف. رح حطهم بالميكروويف، رح حط دقيقة ونص، برجع بوقف وبقلبهم على الميلة التانية ورح حطهم دقيقة ونص كمان. ومن بعدها منشوف اذا بدهم بعد تحميص او لا، حسب. هلا من بعد ما ظهروا من الميكروويف مثل ما شايفين بلشوا ينشفوا، بس بعد ما تحمصوا. كرمال هيك رح ارجع احطهم دقيقة بالميكروويف، ومن بعدها منشوف كيف رح يصيروا معنا. حطيتهم اكسترا دقيقة زيادة، بس يعني من بعد ما قلبناهم حطيتهم دقيقتين بالميكروويف، اخدوا معنا ليكون لون ما احلى، وصارت شيبس عادي سخنة كتير. بس بتمنى تكونوا حبيتوا الوصفة لليوم، واذا بعد ما اشتركتوا بالشانل يا ريت تشتركوا وتتابعوا الفيديوز اللي بنزلهم جداد، لانه اكيد رح تحبون. وبتمنى تعملوا شير اكيد لاصحابكم، خاصة انه هيدي الوصفة تعتبر سهلة جدا، خاصة للشباب اللي بيحبوا التشيبس وما بدهم ياكلوا تشيبس من برا. ومثل ما قلت لكم قبل انه الكومنتس تعليقاتكم بتهمني كتير، وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.